السلام عليكم اخوات، كنتمنىكم تكونوا مزيانين. اليوم جيت نشارك معكم تطبيق لواحد الملاقيه بثلاثه ديال الالوان ديال العقيق ديال الزمرد والذهبي فقط، اللي هو من النوع ديال بيرلا، والجميع ديال العقيق رقم ديالو 3. وكنحتاج كذلك في هذا التطبيق الحرير مبروم على 2 ديال الشعرات. يمكن لك تستخدمي حتى الحرير مبروم على 3 ديال الشعرات، وكذلك يمكن لك تستخدمي الخيط ولكن يكون من النوع المتين. والإبرة رقم 9. كنثبت الحرير على الثوب كما هو مبين في الفيديو، وكندير 4 ديال العقيقات، وكندير غرزة في الثوب، وكندخل الإبرة في 2 العقيقات. هنا كناخد اللون الموالي وكندير 2 العقيقات، وكندير غرزة في الثوب. كندخل الإبرة في ديك 2 العقيقات اللي في اللون الأخضر، وكندير 2 العقيقات في نفس اللون. كندير غرزة في الثوب، وكندخل الإبرة في 2 ديال العقيقات اللي في الأخضر، وكندير اللون الموالي. هنا كندير غرزة في الثوب، وكندخل الإبرة في ديك 2 العقيقات اللي في الأزرق، وكنبقى ماشيه بنفس الطريقة حتى كنكمل الهبطة ديال القفطان أو الفستان أو العباية. كنتمنى يعجبكم هذا التطبيق وتطبقوه في جليباتكم. غنخليكم مع الفيديو التتمة ديال هاد الملاقية، وغادي نرجع معكم باش نوريكم التطبيقي اللي تضراس درت في هذا الموديل.
من بعد ما كملت الهبطه ديال القفطان كنثبت الحرير في العنق وكندير العقيق بهذا التسلسل. كندير 3 ديال العقيقات هكا وكنخلي واحد المسافه ديال 2 ديال العقيقات وكندير غرزه. كندخل الابره في العقيقه الاخيره وكنبقى ماشيه غير بجوج. كندخل الابره في العقيقه الاخيره كما هو مبين في الفيديو وكندير غير 2 ديال العقيقات فقط. في البدايه كندير 3 ديال العقيقات. كنظن التطبيق والفيديو شارح نفسه، واي استفسار مرحبا في الكومنتات او على صفحتي في الفيسبوك نفس اسم القناه. هذا التضراس غيجي في العنق وكذلك في الحواف ديال اليدين، ويمكن لكم تستخدموه في بزاف ديال الموديلات كما مثلا الحواف ديال الحجاب وبزاف ديال الاشكال المنزليه. كنتمنى يعجبكم وتطبقوه، واذا عجبكم ما تنسونيش من صالح دعائكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.